في شهر فبراير من العام الماضي كنت حدخل مضاربة كان ممكن أقتل أو انقتل بسببها. رجعت البيت الساعة 9 في الليل وكان باب الشقة مقفل بخشبة تمنع أني أفتح الباب. قفلها شريكي في السكن اللي تخاصمت معه. فتحت باب الشقة بقوة ودخلت غرفتي. بعد لحظات جاء شريكنا الثاني للسكن عشان يحل المشكلة بيننا. خرجت عشان نتفاهم وأحل المشكلة، وأتفاجأ بالشخص اللي تخاصمت معه يقومني من الكرسي اللي كنت جالس عليه بالقوة ويضربني ضربة في ظهري ويقول لي يلا نتضارب. لاحظت السكاكين الموجودة في المطبخ وقلت هذه المضاربة لو صارت ما حتنتهي إلا وأحد فينا إما في المستشفى أو ميت. فبتوفيق من الله سبحانه وتعالى حكمت عقلي وما صعدت المشكلة. زميلنا نتفاهم مع كل واحد فينا على جنب وانحلت المشكلة. لكن موضوعنا هنا مو كيف انحلت المشكلة، ولكن كيف بدأت المشكلة. من يوم ما دخلت السكن، والسكن في قمة الوساخة والكركبة، لدرجة إنه الصالة من كثر الأشياء اللي فيها والخردة اللي فيها صارت كأنها مستودع. الحمام كان جدا وسخ من يوم ما جيت، ولا قلت إنه لازم نوزع التنظيف بيننا. والمطبخ من درجة الوساخة اللي فيه قشر البصل يقعد على طاولة التقطيع لمدة 24 ساعة، وتشوف الدود يمر من فوق قشر البصل. هذا كله كان حاصل وأنا ما اعترضت ولا اعتراض واحد، خوفا من المحادثة الغير مريحة اللي حتصير إذا اعترضت. اللي كنت ساكن معاهم كانوا جدا طيبين، والعلاقة بيننا كانت ممتازة. أبدا ما حد كان يتوقع إنه حيصير اللي صار. لكن المشكلة إنه أنا كنت ماني راضي عن وضع البيت من البداية، وهذا الشيء نمى غيظ وزعل في قلبي ما كنت أشعر فيه في البداية. لكن مع مرور الوقت صرت أتمنى إنهم يخرجوا من السكن. إلين جاء شهر فبراير وعرفت إني بوقع عقد الشقة وبصير المسؤول عن الشقة. رميت بعض الأشياء الموجودة في الصالة، وغلطتي كانت إني ما استأذنت منهم. لكن في ذاك الوقت كنت قد صبرت بما فيه الكفاية على القرف، لدرجة إني بمجرد ما حسيت بسلطة اتصرفت مباشرة بدون ما أخذ إذنهم عشان أتخلص من الإزعاج الموجود في قلبي. اعترض شريكي في السكن على تصرفي وتناقشنا، وانتهى النقاش بشكل غير ودي. ولما رجعت البيت في يوم المشكلة حصل اللي حصل، وهذا كله حصل بسبب إني سكت على شيء مزعجني ومستمر في إزعاجي، وكان يمديني أغيره لو تكلمت من البداية. علاقتي بزميلي كانت جدا ممتازة لدرجة إنه كان يدور لي على شغل. هذا كله حصل بسبب إني كنت جبان وما طالب بحقوقي وما أتكلم عن الشيء اللي مسوي لي إزعاج. كنت أحسب إنه هذا من التغافل، والتغافل 19 حسن الخلق. لكن هذا كوم والتغافل في كوم ثاني. التغافل ما يكون في شيء مزعجك ومستمر في إزعاجك ويمديك تغيره. لو كان مزعجك اليوم بس ما حيزعجك بكرة ممكن تتغافل، لكن لو يزعجك كل يوم وانت يمديك تغير هذا الشيء إذا اعترضت أو تكلمت. وكل ما تغافلت كل ما صرت شايف نفسك أفضل من صاحبك اللي تغافلت عن خطأه. كل ما تغافلت عن خطأه كل ما شفت إنك أفضل منه لأنك متحمل أخطائه. إلا إنك يا صاحبي وإن كنت تظن هذا الظن فهو غير صحيح على الإطلاق. كل ما تغافلت عن هذا الخطأ المستمر اللي كان يمديك تنبه صاحبك عليه وتنهي هذا الشيء، كل ما شفت نفسك أفضل في العلاقة. كل ما شفت صاحبك أقل منك، وكل ما نمى غيظ وزعل في قلبك على صاحبك. الطامة الكبرى إنك حيجي يوم وما تتحمل فيه هذا الخطأ وحتنفجر على صاحبك وحتخسر العلاقة. إذا كنت مهتم لأمر عزيز أو صديق أو أخ وكان يخطي ومستمر في خطأه، أبدا لا تخليها توصل لدرجة إنك تكرهه. صارحه بخطأه وعالجوا الخطأ. ممكن يكون هذا الشيء مزعج على المدى القريب والحوار يكون غير مريح، لكن على المدى البعيد هذا يحافظ على العلاقة ويحافظ على الود اللي بينكم. لا تقول إن المفروض إنه يعرف الخطأ بنفسه. ترى المفروض عنده غير المفروض عندي غير المفروض عندك. كل إنسان وطبعه وتعامله. إذا بلغته بخطأه واستمر في الخطأ اللي هو عليه فهنا أنت معذور. أما لو خليته يخطي واستمر في خطأه وبدون ما تبلغه، هنا أنت جزء من المشكلة. أخيرا، إذا كان الخطأ مزعجك ومستمر ويمديك تغيره، أبدا لا تسكت عن الخطأ وحافظ على العلاقة.
إذا هذا المقطع استفدت منه وشفت أنه ممكن يفيد أحد، شاركه في جميع وسائل التواصل، وسوي لايك للمقطع عشان اليوتيوب يقترح المقطع لعدد أكبر، واشترك في القناة وفعل جرس التنبيه. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.